السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان متابعي قناة وصفحة سلالة الدمان الملكية في كل مكان، يعني في المغرب وخارج المغرب. كما كتشوفوا معنا الإخوان، كاين جوج نعيجات راه يلا طلعوا للجمعة، يلا كيطلعوا في الجمعة، راهم ملاحات اللهم بارك. القهوية الإخوان راه كنت déjà لايحة، كنت غنبيعها وتنادم معايا الحال وما بقيتش بعتها، ولكن راه وصلها الأجل، يعني اللي بغاهم راه شي حاجة الكركاع اللهم بارك. المهم اللي بغاهم راه الضرر كاين، يعني البيضة راه كيتقاس فيها الجني، القهوية راه أكثر من 3 شهور وهي ضارة، ولكن تبارك الله يعني صحيحة، صعيب باش يتلقى فيها الجني، يعني قلبنا على الجني ما لقيناش صراحة. الأخرى راه كيتشد فيها الجني، راه اللهم بارك المليح تبارك الله ما شاء الله، اللي غيكسب صراحة راه اللهم بارك. اللي بغاهم الإخوان المهم هو الرقم، يعني الإخوان اللي ما جاوبتوش ولا إلا ما جاوبش يعني راه تباعوا، حيت الإخوان ما يمكنش مثلا ملي عاوتاني فيديو تواصلتي معايا جاوبتك يعني راه باقي ما تباعوش، الا ما جاوبش الاخوان يعني راه تباعوا، حيت ما يمكنش الاخوان نجاوب على 1000 ولا 2000 message، راه مستحيل. وسمحوا لي الاخوان، راه شحال من واحد كيعاير في les commentaires، وشحال من واحد لا كيقول لي لا كاع ماشي ديالك راهي كتصور على برا. المهم داكشي اللي عجبك قولوا، ولكن الاخوان التمسوا لي عذر الله يرحم لكم الوالدين، راه والله الاخوان الا كنحاول نجاوب le maximum على كاع الميساجات، ولكن واخا صعيب شوية، ولكن كنعطي نهار كامل كنبقى نجاوب، ملي كندخل عاوتاني في الليل كنبقى نجاوب، وسمحوا لي الاخوان.